السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في القناه ديالي. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم فيه صحه جيده، وكنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نهار جديد، فيديو جديد غادي نشارك معكم طريقه اللي تبلوا بها الدجاج المشوي اللي كيجي لذيذ وفتي وكيطيب في الساع وكيجي ألذ من المطاعم. بقاو معايا، غادي ندوزو المقادير وطريقه التحضير وفرجه ممتعه. كما كتشوفوا البنات، خديت الدجاج اللي فيه 2 كيلو. خديته غسلته مزيان ونقيته ودرت ليه الليمون والملحه وخليته ليله كامله انه يترقد مزيان في الليمون والملحه. ونهار الثاني صفيته من الماء، من الملحه والليمون، غسلته مزيان. ودابا غادي ندير ليه التتبيله ديالو، اللي هاد التتبيله كتجي خطيره وزوينه بزاف. هنايا درت ملعقه صغيره ديال الملحه، حاولوا انكم ما تكثروش الملحه. درت غير معلقه صغيره مع امراش. وضفت ملعقه صغيره ديال التحميره او البابريكا تكون مملوءه جيدا. وغادي نضيف ملعقه صغيره ديال الكمون، وملعقه صغيره ديال الخرقوم. وغادي نضيف ملعقه صغيره ونصف ديال سكينجبير. كما كتعرفوا سكينجبير كيجي زوين في الدجاج، لهذا حاولت انني نكتر منه. درت معلقه صغيره وزدت نصف ملعقه صغيره. وضفت ملعقه صغيره ديال الابزار. وتقدروا ديروا الحار اللي كيعجبو الحار، انا ما درتش الحار. كاين اللي كيعجبو الحار وكاين اللي ما كيعجبوش، اكتفيت غير بالابزار كما كتشوفوا. وغادي ندير هنايا 2 معالق كبار ديال الخل. تقدروا تستعملوا الخل اللي متواجد عندكم، الخل ديال الاصفر او الخل الابيض اللي كان متوفر، تقضي به الغرض. كما كتعرفوا الخل هو كيرطب الدجاج وكيخليه هشيش وفتي. وضفت نصف ملعقه صغيره ديال القرفه. ما تخافوش لان القرفه ما غاديش تخرج فيها ديك الريحه. درت غير نصف ملعقه، يعني غير ما كترتش بزاف. وضفت هنايا ملعقه كبيره ديال الثومه محكوكه. وغادي نضيف هنايا واحد الملعقه صغيره ديال المطارد، وملعقه كبيره ديال صوي صوص، او صلصه الصويا، اللي حتى هو كيتناسب مع المشاوي وكيجي لذيذ وزوين بزاف في المذاق. كما كتشوفوا البنات، يعني درت التوابل اللي موجودين في كل بيت، التوابل اللي ساهلين ولكن في نفس الوقت كيجيو لذاذ وزوين. صدقوني الا جربتوه غادي يعجبكم وغادي يولي معتمد عندكم. وغادي نضيف واحد الملعقه كبيره ديال القزبر والمعكنوس. تقدروا ديروا القزبر اليابس، انا ما كانش متوفر عندي للاسف. اكتفيت غير بالقزبر المعكنوس اللي الاخضر كما كيبان لكم في الصوره. كنتمنى ان الصوره تكون واضحه لكم ويكون وضحت لكم ووصلت لكم الفكره. وغادي نضيف 2 معالق كبار ديال الكيتشوب. الكيتشوب الحلو هو اللي ضفتو. درت 2 معالق كبار ديال الكيتشوب، حتى هو كيعطي له واحد النسمه اللي زوينه بزاف. بعد ما درت هاد التوابل غادي نخلط مزيان هاد الدجاج، يعني غادي نحاول انني ندخل هاد التتبيله، ندخل فيهم مزيان باش ما نخلي حتى شي بلاصه هكاك. غادي نخلطهم بيدي وغادي ندخل فيهم داك التتبيله مزيان باش تشرب ليا ويجي الدجاج فتي وكيطيب دغيا. صافي البنات، بعد ما غادي نخلطو مزيان غادي نغطيه بسلوفه. غادي نغطيه وغادي نخليه ليله كامله هو كيترقد في التتبيله حتى النهار الثاني غادي نطيبوه ان شاء الله. وغادي تشوفوا في الطبق النهائي. هذا هو الدجاج اللي رقدت معكم. بعيد على الكوزينه وبعيد على الدار، قررنا اننا نطيبه على برا ونخلقوا واحد الجو العائلي كما كيبان لكم. اليوم
شاركت معكم جوج حوايج. شاركت معكم التتبيله ديال الدجاج المشوي على الفحم اللي كيجي لذيذ وبتتبيله اللي خطيره وزوينه بزاف، صدقوني غير الا جربتوها غادي تولي معتمده عندكم. وشاركت معكم حتى الخريجه ديالي اللي خرجناها على برا، وكنتمنى تعجبكم وتكون عند حسن الظن ديالكم. وما تنساوش الاشتراك في القناه وتعملوا لي بزاف اللي لايك باش القناه ديالي والقناه ديالكم تكبر وتزيد لقدام ان شاء الله. كما كتشوفوا بعد ما طيبت الدجاج غادي نوري لكم في الطبق النهائي. وهنايا عندي البنات حتى الكفته اللي ما درت لها شي توابل، درت ليها غير البصله، قطعت فيها شويه ديال البصله وقطعت فيها شويه ديال القزبر ودرت ليها شويه ديال الملحه وشويه ديال الابزار صافي وشويه ديال الزيت. يعني اكتفيت غير بهذا الشيء. ما كيعجبنيش انني ندير فيها التوابل باش نحافظ على ديك الريحه وعلى ديك المذاق اللي فيه. البنات بعد ما وصلنا لنهايه الفيديو كنتمنى هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم ويكون خفيف وظريف على قلوبكم. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي مع شي طبخه جديده ان شاء الله او فلوق جديد. والسلام عليكم.